métier. مثلا هو المدير. يلا يا شباب البيتزا جات يا معلم وهناكل بيتزا. يلا يلا بيتزا بيتزا وحياة امي بيتزا. بيتزا مش يعني بيقول لها هذا اثنين كمان بيتزا. ها ها بيتزا ولا مش بيتزا؟ والبيتزا هات لقلك. حاول يلا تفضل. انت اوعى اوعى ما تاخذ تروح تاكلي هلا اول وحده. اوعى. انا بحس عم تخفف عني. كل الحارة بيتزا لك اختي ما بقاش صرخة دينا. ماما دي مارجريتا ودي الثانية خضار. ايه ده يا عم؟ تعال اقعد معاهم. يلا يلا يلا. مبلا مبلا. شفناها شو مصدقينكم. ميرسي يا انيس، الوحيد اللي صدقني. عيون حنان. زي صغار. okay okay. بس انه حدا عنده داينه تحت داينه فوق. عم مثلا انا ببكر ولا حدا عنده عين فوق عين تحت. لأنه وشك لساني. هيك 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 مش لأنه وشك لساني بس. thank you توما توماتيك. توما توماتيك، توما توماتيك، توما توماتيك وتوما توماتيك. جديدة قد وقدود. قبله. نعم على صدري. او اثنين حطوهم واحد single. لا لك هيدي عيون قلبي والله لا تبكيها، هيدي عيون ما بقى لازم لا تحكيها. يابا هيدي عيون قلبي والله لا تبكيها، لا تحكي لك ألف حبك دخلك يا ربي تحميلي اياها لك وانا معاها بحبك. لك دخلك يا ربي اياها وانا معاها شو ما صار علي انا قد وقدود انا معاها تعال تعيش.